ألف مبروك، ألف مبروك، ألف مبروك، ألف مبروك. Please, please, please، الله يخليكم. هند قطان، مصممة مجوهرات عراقية خليجية. أريد اوصل صوتي، اريد اسوي هذا شو يسمونه، المجنح، النسر المجنح، كهدية عيار 21 لكل لاعب عراقي، وعلى رأسهم ال coach، اللي هو شنو؟ ال coach، المدرب، okay؟ راح احفر اسم او حرف الاول من كل اسم اللاعب. وصلوا صوتي، الله يرضى عليكم. هذا عبارة عن عيار 21 مع المينا، شغل وتصنيع ايادي عراقيه، okay؟ وراح يكون ك pin، يعني كدنبوس يلبس على القاط او يلبس على الرباط. يكون لي الشرف، يكون لي اكبر وسام شرف انه هذا الوسام ينحط على لواعبنا العراقيين. ما تعرفون ايش قد اني سعيده. عيار 21 تقريبا بمثقال، بشرفي، مو دعايه، بوجداني، بداعة العراق نفسه. اني بس من فرحتي، من مجنونه ومنهاره، اريد اقدم شيء، ابسط شيء، ابسط شيء لواعبنا. اشكركم من كل قلبي. هديه، شوفوا، هذا هو راح يكون هذا شكله، وأنا أتمنى أنه توصل message. واصلونا، واصلونا على الانستغرام، ابعثوا لنا مسجاتكم، وصلوني بايد لواعيبي حبايبي. اريد اني يكون بصمتي على صدورهم. هو نسر ولازم يكون ذهب، هو ذهب وهو نسر. Please وصلوا صوتي لكل لواعيبنا العراقيين، please. عاش.